محمد طالي مترشح في le 12 ديسمبر 2019 في الانتخابات الرئاسيه. البرنامج تاعي كي نطلع président ان شاء الله، الحاجة الاولى اللي غادي نديرها عفو شامل للمساجين اللي كيخرجوا كاع، ماشي غير هذو، حتى اللي راهم في l'étranger، هذو تاعنا، هذو ولادنا صح. ومسح الديون، مسحوا الديون. مسح الديون تاعنا ولا؟ لا، هرجع مسح الديون، قاع يدوا مسح الديون à part العصابة اللي ما تديش ولا. وهذه تاع عفو شامل، يخرجوا من condamnés à mort حتى petite peine، هذو كاع يخرجوا، غير نطلقهم كاع à part العصابة اللي خدمة ذوك السجون الكبار، هذوك اللي يقعدوا صح. وكي نطلق الشبيبة من الحباس، هذوك الحباس الصغار غادي نهدمهم كاع، نخبطهم Poclain ça y est. تاع الحراش؟ لا، هذا كيقعد هو راه فيه العصابه، راه فيه العصابه، صح. ايوا كيما نقولوا الكبار هذو اللي عنده فوق 50 عام ندير له عمره باطل، صح. وكي يجي من هيه من العمرة يسيب 10 ملايين تقارع له شاك في البلديه، يرفد ذاك الشاك ويروح البنكه يرفد ذيك 10 باه يدير نقولوا الطعام ويدير هذوك الصوالح، صح. الشباب ذوك نقولوا للشبيبه، الشبيبة تاعنا، شاب ولا مراة، هذو كاع بناتنا وولادنا، صح. هذيك كلهم يحرقوا زعما هكذا ولا يروحوا زعما في هذو les bouteilles وهذو وياكلهم الحوت، هذه ما تبقاش. هذه شنو ندير لهم؟ انا ندير لهم des passeports، passeport شافيه زايد و résidence وتصويره و timbre تاع 5000 من عند الدوله، انا نسني، صح. ندير لهم كيسمو ندير لهم مهله تاع 3 mois l'étranger، انا ندير لهم الفيزا، يبغي الامريكان، يبغي الالمان، يبغي l'Autriche، يبغي كندا، ça y est كاع، صح. ندبر راسي انا مع الدول، انا président، والعهده تاعي زعما في العهده تاعي هاد الصوالح الا نخدمهم، صح. الطيارة شحال؟ الطيارة 500000، اللي يبغي يروح كندا، l'Autriche، امريكان، وين بغى يروح 500000. واه البابور 200000 ويخلص facilité، يخلص غير بال 20000، غير بال ولا ما عندهاش انا نخلص، patron هو اللي يخلص، الرئيس، صح. كاينه حاجة كيما نقولوا العهده تاعي، هذو les maires، ال vote تاع les maires، تاع البرلمان، تاع l'APW، هذو les walis، هذو les ministres، هذو les chefs دارق، هذو نقلعهم كاع، يبقى ينحيهم كاع، يبقى ال vote تاع الرئاسيات. مدام كي تبكي هكذا وراهي تشوفني هكذا في التلفزيون، تقعد ها من دخلت عليا الحمله، ما تقول لا والي لا هذيك لا والو، تقول الرايس انا راني نشوف فيها تسكن في ذيك الدقيقه، ما تقعدش الغدوه، في ذيك الدقيقة تسكن. خاطر انا كي نخلف التصاوير هذو تاع اللي فوت عليهم دروك، العربي بن مهيدي وحسيبه وهذو تاعنا وعلي لابوانت وهذيك ومنا هذو كيسموين هذو كيما الحزام ما خدموا والو. كيما ال parti FRN شا خدم؟ Parti كاين بصح مواليه ما كانش، مواليه ماتوا، كاين علي لابوانت، بن مهيدي، حسيبه، هذو ça y est ما بقاوش. لا ماشي نحيه، نخلي حقيقة بصح نخليه ميجي ويبقى toujours الرئيس، ال vote monsieur تاع الرئاسيات. وال contrat تاعي هذه تاع 5 ans، كيما نقولوا ال bâtiments هذو RHP ولا واحد يبغوا يعطوه RHP ولا يعطوه social، ولا العهده تاعي يسكن باطل، لا ضوء لا ما لا تريسينتي ça y est. وهذا الطرق وهذا اللي يتباكوا عليهم وهذا النقل المدرسي وهذو نوفرهم كاع. وكاينه حاجة اللي نخدمها نيشان نيشان نيشان، التصويره تاع الامير نعاود نردها في الدراهم عصابه.